بجوار القائم الشمال. الاهلي كشر على انيابه، الاهلي عينه حمراء، الاهلي عمل هجمتين ولا اخطر، واحده انقذها المهدي سليمان في الدقيقه الثانيه من الشوط الثاني، وواحده بجوار القائم في الدقيقه الرابعه من الشوط الثاني. ما عملش غير هجمه واحده طوال الشوط الاول، هجمه لسموحه، فرصه لسموحه، العرضيه فيها خطوره، هدف بالخطا في المرمى، هدف بالخطا في المرمى. النيران الصديقه، ايه السيناريو اللي قاله طارق مصطفى بيتحقق ولا ايه؟ عرضيه من العجيزي قام بدور راس الحربه محمد هاني، هجمه واحده مرتده اتعملت، حلوه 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 من احمد فوزي، تخبط. ادي هاني العجيزي عمل البينيه ممتازه لاحمد فوزي، احمد فوزي عمل العرضيه ارضيه ممتازه، التغطيه اكثر من رائعه لمحمد هاني، لكن التوفيق من عدمه يا عيني، الحظ من عدمه. الولد غطى، لانها لو راحت لهرنان هي جون 100%. راح وغطى، كنا هنعلى بصوتنا ونقول له برافو ونقول له هايل يا محمد هاني، لكن الهايل انها بقى اكثر توترا وعصبيه، وسموحه اكثر حماسا ورغبه في الفوز. الفوز على الاهلي يفضل التاريخ يقول لك في موسم 2015 سموحه فاز على الاهلي، ده زي المباراه انتهت كده، لكن مع الاهلي اوعى تامن، مع الاهلي اوعى تامن، مع الاهلي اوعى تسكت. ضربه جزاء بيحتسبها امين عمر لصالح النادي الاهلي، ضربه جزاء بيقول له ياسر ابراهيم ما كلمتوش، ما جتش ناحيته، ضربه جزاء فيها دفعه في الاول كده تشوفها تقول ما فيهاش حاجه، ادي الدفعه وادي الشده، بنالتي بالمذاهب الاربعه، يعني ما فيهاش فصال يا عم ياسر، بنالتي وبنالتي وبنالتي وبنالتي، ما فيهاش كلام، ما فيهاش فصال الحقيقه، بنالتي واضحه وصريحه. مؤمن زكريا بيطلب انه يسدد ضربه الجزاء، ادي اللعبه وادي ما فيهاش تسلل، وادي عمرو عايز يشوط، اتاخد واتشد واتجذب كل حاجه، بنالتي صحيح 100% من الحكم امين عمر المتالق. ادي اللعبه اهو، ادي الشده اهي، ادي الوقع اهي، ادي الدفع اهي، وادي عبد الله السعيد في مواجهه المهدي سليمان، وياسر ابراهيم ياخد انذار، وعبد الله السعيد بيحط دايما على الجنب اليمين، عبد الله السعيد على اليمين، واحد مع الاهلي، ما تقدرش تغمض عينيك. الدقيقه 83 الاهلي يعود من جديد عن طريق عبد الله السعيد من جاور السعيد يسعد، هدف الاهلي في الدقيقه 83 عبد الله السعيد يسجل الهدف الاول، هدف التعادل للنادي الاهلي. حلوه يا كوره، حلوه يا ماتش، حلوه يا اهداف، حلوه يا اهلي، حلوه يا سموحه، حلو يا دوري. عبد الله السعيد هدف التعادل لصالح النادي الاهلي. هتشوفوا حضراتكم 7 دقايق نار، 7 دقايق ولا اجمل، 7 دقايق ولا احلى ولا اروع، لان احنا منها. انما فين؟ في استاد الاسكندريه، كأن بيعيد سيناريو اللعبه مره تانية. لو جابها كان هيبقى ايه؟ هدفين رايح جاي. هاني العجيزي التمريره ضربوا بيها المناطق الخلفيه في منتهى الخطوره، خطيره مش ممكن مد ايه؟ جول عرضيه يخطئها الدفاع، انما هدف لسموحه عكس سير المباراه. الاهلي اللي بيروح، الاهلي اللي بيهاجم، انما سموحه بعرضيه. هنشوف من الاول وسط حاله من الفوضى الدفاعيه للعيبه الاهلي تتعمل الكوره ويدخل محمد هاني هو اللي يكمل فيها قبل هيرمان كواو، انما العجيزي بداها كويس قوي، وهدف اول لسموحه هيلهب تاني المباراه بعد ما النادي الاهلي هو اللي كان نازل واخد المبادره الهجوميه، بيكمل سيناريو اخر 15 دقيقه، واتعملت العرضيه محمد هاني اللي غطى كويس قوي لجوه، انما حطها بسرعه رد فعله كده داخل شباك شريف اكرامي. 1-0 في اول 5 دقائق لسموحه. هنشوف هيسكت الفراوده والجهاز سليمان الى محمود حسن تريزيجيه. مؤمن غير اتجاهه وجه هنا عند تريزيجيه بنقلتين، حسام عاشور نقلوها كويس قوي، انما لسه برضه بعيد عن مناطق التأثير. اهو راح مؤمن في مكانه لعمرو جمال، تحرك من غير كوره والاستلام والتسليم. عمرو جمال هيدي ركله جزاء للنادي الاهلي، ركله جزاء عمرو جمال وانذار لياسر ابراهيم. ركله جزاء في الدقيقه كام؟ الدقيقه 82. ادي اللعبه، وادي عمرو جمال وادي ياسر ابراهيم، ادي الكوره وادي عمرو وادي ياسر وادي ركله الجزاء. لا ده ايه؟ ضربه جزاء قلعوا الفانيلا، معلش بالبلدي كده. بص اهي، مش عارف بيعترض على ايه ياسر ابراهيم، مش عارف بيعترض على ايه. يعني عمرو جمال لو ريح شويه كده كانت الفانيلا وقعت منه. ركله جزاء للنادي الاهلي اهي،
والصورة لا تكذب ولا تتجمل، ملعوبة جوه ال 18. ياسر ابراهيم بتهور دفاعي وركلة جزاء سليمة 100% شادت فيها ياسر ابراهيم عمرو جمال. ركلة جزاء مع الدقيقة 82. عبد الله السعيد، عبد الله السعيد، سعيد عبد الله السعيد. 1-1. قلت اصرار اهلاوي وعمرو جمال وتهور دفاعي من ياسر ابراهيم كلف فرقته ركله جزاء. 1 الاهلي 1 سموحه. يا سلام على الاثاره، بقول لحضراتكم الدوري مش عايز يخلص، اهي اللعبه. وادي عبد الله ومهدي سليمان، واحد من نجوم المباراه ان لم يكن النجم الاول مهدي سليمان، حتى لو جه فيه جونين، انما هو نجم المباراه بالثلاث 4 كرات اللي طلعهم. عبد الله السعيد بيسجل مع اخر 8 دقايق غير الوقت المحتسب بدل الضائع. واحد من هداف الاهلي الموسم اللي احنا فيه عبد الله السعيد ب4 تجوان، والنهارده هدفه رقم 5 ضمن له ناحيه اليمين. احمد فوزي العجيزي في مساحه ممكن يلعبها الفوزي، ممكن يبقى فيها خطوره لو استلم العرضيه. جول بنيران صديقه. هدف مين بقى؟ نشوف محمد نجيب ولا ده؟ والله مين ده؟ محمد هاني. الراجل داخل هنا يغطي، لكن هدف في الدقيقه 50. بصوا يا جماعه اتعملت هنا، اتضرب في الكره اللي فاتت صبر رحيل وعملها عرضيه احمد فوزي. محمد هاني بيحرز هدف في مرماه في الدقيقه 50. هدف اول لمصلحه سموحه، لكن حظه وحش جدا جدا محمد هاني. هدف بنيران صديقه بيحطها في مرماه، الراجل رايح يغطي هنا وكان داخل، كان ممكن يحطها بقى فوق الجول افضل، لكن الراجل هنا حظه سيء جدا محمد هاني. هنشوف ادى ايه. ادى ضربه جزاء وانذار لياسر ابراهيم. ضربه جزاء للنادي الاهلي. ادي عمرو جمال وياسر ابراهيم ماسكه هنا من التيشيرت بتاعه، فيها بالفعل ضربه جزاء. ياسر ابراهيم بياخد انذار. لما اتعادت هنا بانت الراجل كان فيها شده كده من الفانيلا، لكن اللقطه الاولانيه كانت باينه قوي. الراجل هنا سندها. بصوا يا جماعه هنا الراجل فيها ماسكه هنا وفيها شده، بالفعل فيها ضربه جزاء. ممكن بقى محللينا نجومنا الكبار اللي موجودين في الاستوديو، بصوا يا جماعه في العاده هنا دي تبان هنا بقى ماسكه التيشيرت بتاعه. عبد الله السعيد، عبد الله السعيد ضربه جزاء للنادي الاهلي. عبد الله السعيد، عبد الله هدف التعادل من ضربه جزاء في الدقيقه 83. هدف التعادل للنادي الاهلي في الدقيقه 83. 7 دقايق على نهايه المباراه. يا سلام، عبد الله السعيد حطها حلو قوي، ودى كده المهدي سليمان ناحيه الشمال وبيحطوها على يمين المهدي سليمان عشان يتعادل النادي الاهلي من ضربه جزاء في الدقيقه 83. 6-7 دقايق هتبقى صعبه جدا جدا على فريق سموحه. النادي الاهلي بيهاجم بكل قوته ويبقى ضغط هجومي في ال6-7 دقايق من النادي الاهلي. اصرار موجود ازاي عند الجميع. ده كان حسام غالي عفوا. توصل مره ثانيه. دقيقه اعزائي المشاهدين على نهايه بطوله الدوري العام. دقيقه والكره مع وليد سليمان حطها في الشمال، تروح مره ثانيه في محاوله هجوميه اهلاويه، تعمل عرضيه جوه المنطقه، يطلع على طول سيد فريد، تصل الى احمد نبيل منجا، يتشتت على طول من جنبه ايمن اشرف وبيلعب احمد فوزي، بيلعب 10 فريق سموحه. خلاص 45 ثانيه على نهايه بطوله الدوري العام. هل ينجح الاهلي في تاجيل اعلان البطل ولا سموحه خلص المباراه ويخلص البطوله؟ عرضيه، الاستلام طويله شويه، لسه الاماني ممكنه، لسه الاماني قائمه، لكن مع المهدي سليمان اطمن يا باشا وريح ومفيش مشكله. بنلملم اوراقنا اعزائي المشاهدين، ونبارك لسموحه بالتعادل ونبارك للزمالك ببطوله الدوري العام اذا المباراه انتهت على هذه النتيجه. محاوله اهلاويه والعرقله موجوده، والفرصه الاخيره 10 ثواني على نهايه اللقاء. هتتلعب الكره دي وبعدها ينهي الحكم امين عمر
اللقاء. هل نبارك للزمالك على الدوري ونبارك لسموحه على النقطه، ولا الاهلي صاحب دائما وابدا المفاجآت والاثاره في الثواني الاخيره ينجح في ادراك الهدف الثاني؟ ادي العرضيه هتتعمل جوه المنطقه مره واحده من السعيد، هيلعب العرضيه جوه المنطقه، وادي العرضيه جوه المنطقه عند القائم البعيد، وراسيه ودفاعات سكندريه وصفاره هتبقى من امين عمر، والزمالك بطلا لبطوله الدوري العام. الزمالك